السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم احبابي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده معايا ميزانية الاسبوع الكامل على بعضه. الميزانية هي معانا ب200 جنيه في الاسبوع، يعني 30 جنيه في اليوم. زي ما انتوا شايفين كده الطلبات اللي انا جبتها، وهقولك على افكار موفرة. هتوفر معاكي جدا في الميزانية. معايا هنا الميزانية شاملة الزيت والسكر. تمام، شاملة الخضار اللي انتوا شايفينه ده. معايا برضه هقولك على افكار كتير جدا توفر معاكي مجهود ووقت وفي حاجات يعني كتير. هبدأ هنا. هشوف هنعمل، يعني انا هعمل ايه. هشوف انا هطبخ مثلا ايه في الاسبوع، واجهز الحاجات اللي هتنفع تتجهز في الفريزر علشان اوفر عليا وقت واوفر مجهود. تمام، هنا بقى هنبدأ مع بعض الفيديو. معايا كده الطلبات اللي انا جبتها كلها من ضمن ال200 جنيه. تمام، هما يعني الطلبات كلها ب200 جنيه، لا ازود ولا اقل. تمام، معايا بقى كوسة وبتنجان وفلفل وطماطم وبطاطس وليمون وفاصوليا خضراء، وايه تاني، اللهم صل على سيدنا محمد، وكرومبة. تمام، وازاز الزيت وكيلو سكر. تمام كده. ملحوظة كده، هو الكرومبة دي هتكفيني اسبوعين. انا بجيبها كبيرة زي كده علشان تكفيني الاسبوعين. تمام. او على مرتين، يعني على حسب بقى انا هعمل محشي كام مرة في الاسبوع. لو هعمله مرتين هعملها يعني المرتين مثلا في الاسبوع، او لو مش هعمل مرتين في الاسبوع هخليها يعني كل اسبوع مرة. فاهميني؟ يعني انا هسلق الكرومبة، هعمل نصها والنص التاني هعينه في الفريزر. بتوفر معايا في الفلوس وفي الوقت كمان. يعني الكرومبة دي جايباها على 20. تمام، هي والخضار اللي انا جايباه كله هتشوفوه معايا، شفتوه في اول الفيديو هتشوفوه تاني في نص الفيديو كده. ب10 جنيه الكرنب والخضار ب10 جنيه. تمام. البطاطس كانت غالية، البطاطس النهاردة ب15، والطماطم برضو ب15. يعني مش عارفة الأسعار دي هتروح بينا لفين أكتر من كده والله. البصل بقى ب20. أنا جبت نص كيلو بصل لأن أنا عندي بصل من الأسبوع اللي قبل اللي فات. يعني أنا الأسبوع اللي قبل اللي فات، يعني بصوا هو النهاردة الجمعة دي كده تالت جمعة عليه. تمام، اللي قبل اللي فات تالت جمعة. فانا كنت جايبه 2 كيلو بصل. كنت جايباه على الكيلو وربع ب20. الصراحه جبت 2 كيلو ونص ب40. ففاضل فيه شويه كده ما يكملوش كيلو، فقلت اما الحق نفسي انا كل اسبوع قبل ما يبدا يخلص بقوم جايبه ايه نص كيلو على قد ما بجيب. تمام، علشان يبقى عندي ايه، لو لا قدر الله في اسبوع بقى ما فيش معايا مثلا الفلوس مش مكمله ان انا اجيب بصل، او بشوف اي حاجه تانية غير البصل اهم، بيكون عندي البصل موجود. هنا زي ما انتوا شايفين الخضار، ربطة البصل والاتنين جرجير واتنين فجل واربعة خضرة محشي، دول ب10. تمام، هو انا مكترة في الخضرة لان احنا بنحب الخضار. اللي هو الايه الجرجير والبصل والفجل، بنحب الحاجة دي تكون جنب الاكل، يعني بالذات لو نواشف في بعيش. تمام. البرتقال كان معايا حلو قوي، يعني ما شاء الله، مع انه لسه طالع بس رخيص وحلو. معايا هنا الكرنبة زي ما انتوا شايفين، اللهم بارك، كبيرة وحلوة يعني ما شاء الله تكفي عيلة كاملة. فانا زي ما قلت لكم هستخدمها على مرتين. تمام كده. معايا هنا الليمون، نص كيلو ليمون كان ب10 جنيه. تمام، برضو الليمون ده هيقعد بالاسبوعين واوقات التلاتة كمان، لان يعني برضو زي ما قلت لكم احنا ايه ما بنشربش اللي هي العصائر والحاجات دي كتير برضو. بس انا بجيبه ايه في التلاجة، عايزة اعمل بيه اي حاجة بيكون لازم يكون موجود عندي في التلاجة. لان طبعا احنا خلاص في بداية دخلنا في الشتاء طبعا، فالولاد بيتعبوا على طول السخونية. والليمون عايزة اقول لكم ان هو اكتر حاجة مسعفة لسخونية الاطفال. يعني اول ما الطفل بيسخن كده ده بعد العلاج طبعا لازم العلاج، بس مثلا الولاد سخنوا كده والسخونية شديدة قوي مش راضية تنزل، بإدعاكي جسمهم كده بليمونة، مشي الليمونة على جسمهم مفيش دقيقة بالظبط والحرارة بتنزل تماما.
بس طبعا لازم ياخدوا الدواء. بس انا بقول لكم ايه، كحل ايه بديل عقبال بقى مثلا ما تجيبوا الدواء او السخونيه شديده قوي وكده. الليمون احسن حاجه للسخونيه. هنا الطماطم كانت ب15، انا طلعت منها قيمه كيلو، اللي نقيتها تكون يا دوبك كده ايه مش حمرا قوي زي ما انتوا شايفين كده. وال2 كيلو التانيين هعملهم اسبكهم واعملهم على قد الطبخات اللي انا هعملها في الاسبوع. يعني انا بمشي كده مثلا الاسبوع ده جبت على قد ما بقدر ان انا اجيب. اوقات بجيب بال4 طماطم والخمسة وافرزهم زي كده. تمام. اهي حاجة مش هتخسر موجودة في الفريزر. كده كده اصلا الطماطم كل سوق بتغلى على اللي قبله، فاحنا مش ضامنين، فاللي بقدر اجيبه واخزنه بخزنه. تمام. غير كده انا لما بفرز الطماطم على قد الطبخات طبعا أنا بكون عامله منيو الاسبوع. لو حابين ان انا انزل لكم فيديو عن منيو الاسبوع قولوا لي في التعليقات وانا اعمله لكم. انا بعمل لنفس المنيو بكون عارفه انا بعمل ايه. مثلا النهارده هعمل محشي، يوم كذا هعمل طبيخ كده. بكون بقى مجهزه الصلصه بتاعتي ده كله. يوم مثلا يوم السون هو يوم الجمعه، بطلع مثلا شويه طماطم على جنب للسلطه لاي حاجه بقى بعوزها في التلاجة اللي هي الفرداني دي. بطلع على جنب بقية الطماطم، بعملها زي ما قلت لكم كده، بسلقها الاول وبعد كده ايه بعملها بسبكها برضو على قد الطبيخ على طول يعني، عشان ما تاخدش برضو معايا وقت. على قد الطبخه بحطها. تمام. هنا البتنجان انا بجيب البتنجان الشوي. ليه بقى؟ لان الشوي حلو قوي. اولا ما بيشربش زيت كتير، وثانيا خفيف على المعده، وغير كده طعمه جميل. فانا بعمل كميه كبيره من البتنجان يوم ما بعمل كده. مثلا على حسب انا مثلا عملت يوم الجمعه او يوم السبت بعمل هشوي بتنجان، بشوي لي مثلا ممكن اشوي ال3 الكبار دول مع بعض واعملهم. بس ما بكترش التوم فيه علشان التوم كل ما بيفضل في التلاجة بيعمل ريحه مش حلوه. تمام. ما بكترش التوم فيه، بحطه في علبة من اللي هي علب بتاعت التلاجة دي. وفطار بقى غدا عشاء. بصي هيسد معاكي في اي حاجة. الميزانية دي شاملة افطار غدا عشاء لمدة اسبوع. 200 جنيه، متخيلة 30 جنيه في اليوم. في حاجة كمان، هي مش شاملة رز مش شاملة مكرونة لان الحاجة دي في البيت عندي. تمام. انا عشان بس اكون واضحة معاكي كده وصريحة. هو ال30 جنيه في اليوم بالنسبة للخضار. ماشي. الخضار بقى والفاكهة والحاجات اللي هي طبعا بتاعت الايه الاكل دي، غير الرز والشعرية والمكرونة. الحاجات دي عندي في البيت. يعني احنا مثلا بنجيب الرز بالسنة، خزين السنة على بعضه. الشعرية والمكرونة بجيبهم اللي هي الشكارة ال10 كيلو دي. تمام. اللي هي الصغيرة الشكارة الصغيرة دي. فبجيبها وبرضو ايه بكيسها على قد الاستخدام، وبحطها بعيلها في الفريزر. لان طبعا كمية كبيرة زي كده بتقعد عندي بال3 شهور ل4 شهور. فممكن مثلا تسوس او كده، عشان طبعا الجو حر. وحتى لو الجو مش حر المطبخ برضو زي ما انتوا عارفين المطبخ حر جدا. فبحطها في الفريزر. فالميزانية مش شاملة رز ومكرونة وشعرية، هي كل اللي هي شامل الخضار والزيت والسكر. كيس السكر هيقعد معايا اسبوعين و3. بيقعد معايا برضو اوقات بيجي يعدي معايا كمان الاسبوعين، مثلا ممكن يقعد معايا 3 اسابيع. تمام. كيس السكر كان ب30، ازازة الزيت دي كانت ب45 وهي 850 ملي او 850 جرام. تمام كده. ازازة الزيت برضو يعني صراحة كده لما يكون بقى قلي بطاطس وكده بتقعد معايا 10 ايام او اسبوع. يعني هو اخري خالص 10 ايام، ما بتزودش عن كده خالص. لان طبعا ايه الطبخ بقى الطبيخ وكده. بس بحاول بقدر الامكان ان انا ما اقليش حاجات كتير في الزيت. تمام. البطاطس انا بعملها بديها رشة زيت خفيفة وبدخلها الفرن. على قد ما بقدر بوفر في الزيت، عشان زي ما انتوا عارفين الزيت غالي والسكر وكده. فالواحد على قد ما بيقدر بيوفر. تمام. كده انا حطيت البرتقان ده كان ب5 جنيه. جبت 2 كيلو، بقول لكم هو لسه طالع بس ما شاء الله عليه كان مسكر وجميل. ورخيص، لقيته رخيص يعني يعتبر ارخص حاجة في السوق البرتقان. وجبت نص فلفل. الفلفل كان ب5، النص برضو ب5. تمام. وجبت الفاصوليا الخضراء كانت عاملة 20، جبت نص ب10. تمام كده. والبتنجان كان عامل 5 جنيه. تمام. البطاطس ب15 والطماطم ب15 والبتنجان ب5 والبرتقان ب5 والكوسة الكيلو ونص ب10. تمام كده.
والكرنبة زي ما قلت لكم في اول الفيديو ب20 بالخضار كله على بعضه كده، بالكرنبة والخضار والخضرة كده ب30. تمام. الميزانية دي حلوة قوي وموفرة جدا، والافكار اللي انا بقولك عليها لو عملتيها هتوفر معاكي جدا. يعني ممكن الحاجات دي، انا على فكرة فاضل عندي حاجات في التلاجة من الاسبوع اللي فات. تمام. يعني زي ما بقول لك كده، لو مشيتي على الافكار دي هتوفر معاكي جدا. يعني مثلا ما تقليش البطاطس في الزيت، بدل ما تقليها في الزيت رشه زيت خفيفه ودخليها الفرن. طبعا تكوني متبلاها بقى بالملح والبهارات اللي عليها وتدخليها الفرن، بتبقى جميله وصحيه اكتر على فكره. البتنجان بدل ما تقلي البتنجان اشويه وحطيه في علبة، حطيه في التلاجة. بالنسبة للبتنجان الأبيض، لو بتحبي البتنجان اللي هو بدقة، بدل ما تقليه برضو في الزيت اسلقيه، بيبقى طعمه جميل. هو البتنجان بيبقى ايه، المخلل ده، لا هو مخلل ولا هو مقلي، بين البنين، بس بجد تحفة، بيبقى طعمه جميل قوي. تمام. هو انا بمشي بالاسبوع، يعني مثلا الاسبوع اللي فات جبت البقوليات، الاسبوع ده مش بجيب. يعني انا الاسبوع اللي فات جبت بقوليات تكفيني الاسبوعين، الاسبوع دوت بركز على الخضار. او مثلا بركز، انا الاسبوع اللي فات جبت بقوليات، النهارده جبت سكر. تمام. جبت سكر وزيت. الاسبوع اللي فات انا ما جبتش سكر وزيت. فانتي تمشيها كده، اسبوع بقوليات واسبوع سكر وزيت، واسبوع المساحيق. المسح اللي هو الصابون والسلكة والبقى الاوكسي او اي مسحوق انت بتستخدميه. تمام. لو مشيتي كده الدنيا تبقى سهله وبسيطه جدا معاكي. ولو حابين ان انا اعمل لكم منيو اكلات الاسبوع الموفره، اكتبوا لي في الكومنتات. تمام. انا كده بعد ما رصيت بقى، هو كان في عندي بتاع اللي هو المنظم التاني، هم عندي 4 بس المنظم التاني كان في التلاجة. زي ما قلت لكم انا فاضل عندي من الاسبوع اللي فات حاجات، عشان كده انا مش مكترة. وهيفضل على فكرة في الاسبوع الجاي. انا كان فاضل عندي برضو بطاطس، وانا بحب ايه اخلي بطاطس عندي بجيب، يعني عشان لو مثلا اسبوع مش هجيب بطاطس، زي ما قلت لكم كل اسبوع بجيب حاجة. لو في حاجة حاسة ان هي في البيت كتير وتكفيني الاسبوع اللي بعده كله، ما بجيبهاش، اتجه لحاجة تانية. زي مثلا السكر والزيت الاسبوع دوت، يعني الاسبوع اللي فات انا جبت البقوليات اللي هو عدس اصفر وعدس بجبه وفول مدشوش، الحاجات دي بقى اللي هي بتعمل الاكلات الموفره بقى، اللي هو مثلا عدس، البصاره، المكرونه. زي ما قلت لكم المكرونه والشعريه عندي والرز. تمام. يعني هو حتى في اي ميزانيه هعملها معاكم على القناه، الحاجات دي مش هتبقى ضمن الميزانيات اللي هنزلها. لو انتي حابه مثلا ميزانيه معينه عرفيني، وانا ادبر لك مثلا انتي بتاخدي مصروف قد ايه. هقول لك انا بعمل ايه بالتفصيل، على قد ان انتي ايه تطلعي. هتوفر عليكي وقت ومجهود وفلوس كمان. تمام كده. عندي افكار حلوه قوي للتوفير، ان شاء الله باذن الله هعملها معاكم على القناه بالنسبه للحوم والاسماك، هتعجبكم قوي. وان شاء الله انتظروا مني فيديو تتبيل الفراخ بقى والحاجات الحلوة دي. ان شاء الله في شوية فيديوهات قوية كده على القناة بإذن الله. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو الفيديو عجبك ما تنسينيش بلايك كومنت جميل كده زيك، واشتركي لو مش مشتركة معايا في القناة، نوريني باشتراكك عشان عيلتي الجميلة تكبر بيكم. بصوا ملحوظة انا نسيت اقول لكم عليها، لما تيجي تشتري البتنجان اللي هو المكبب بتاع الشوي، لازم تبصي العلامة اللي تحت دي لازم تكون بالطول، او مثلا ما تكونش مدورة. بصي في بتنجان تاني كده بيبقى اللي في النص، اللي هي تحت دي، اللي مدورة الحتة اللي تحت دي، اللي تحت في البتنجانة من تحت اللي انا وريتها، ايوه دي. بتبقى نقطة كده وتلاقيها بنفسجي، دي بقى بتبقى مرة. بصي ما تقدريش تاكليه، اللي هي النقطة الصغننة خالص اللي بتبقى بنفسجي دي مرة موت. بصي ما تجيبهوش. يعني انا دي حسب انا خبرتي في ايه، هو انا مش خبيرة قوي، بس على حسب تجربتي جربتها كذا مرة وفهمت الفرق بين ده وده. عايزة تاخدي بتنجان مسكر زي ما بقولك على العلامة دي. والسلام عليكم.